هلو جايز يا جدعان، الفيديو اللي فات قلت لكم انا هعمل حاجه الفتره الجايه. انا كنت هعمل حاجه انا عملتها خلاص يعني. يا جماعه انا في السلسله دي هسميها، حد اقترح من عليا يعني من صحابي، اسميها المعمل، يعني المعمل. فتعالوا بقى نقولها بطريقه حلوه كده، يلا بينا. دي يا جماعه اول حلقه من برنامج المعمل. يا جماعه المفروض احنا في الميك ده هنعمل ايه؟ المفروض هنجيب اكل من بره، تمام، واكل من البيت وهنعمله في البيت، ونشوف بقى مين الافضل. مثلا النهارده في الحلقه النهارده هنجيب حاجه بسيطه، بعد كده الحلقه الجايه هنجيب حاجه اكبر، فاهمين؟ لغايه ما نوصل بقى برنامج كبير بقى كده بقى كده. بسم الله الرحمن الرحيم. النهارده هنجيب فشار. يا جدعان الفشار ده كل الشعب المصري اكيد جربه، او ما جربوش كلوا طول عمره اكيد. طبعا حاجه ما تفهمش فيها يعني، مش محتاجه حاجه يعني. طب يا جماعه خلينا الاول نعرف الاسعار. ده سعره يا جماعه 10 جنيه. خلينا نعرف سعر ده يا جماعه سعره 5 جنيه بس. طب يا جماعه ودي البهارات اللي هنستخدمها في الفيديو اهي يا جماعه. بهارات انا مش عايز ابين الاسم، بس يبقى كده عرفنا ان دي البهارات اللي هنستخدمها على الفشار الساده. طيب احنا محتاجين ايه دلوقتي؟ احنا محتاجين هنحتاج حله اكيد يعني، ما فيهاش حاجه. مش محتاجه حاجه يعني. يا جماعه امي قالت لي اختار، يعني زي ما تقولوا كده احلى حله عندنا. انا اخترت لها اعفن حله عندنا، تمام، علشان اعرفها ان عادي جدا، عادي خالص، ما فيهاش فزلكه يعني. طب يا جماعه وجبنا الزيت معانا، وجبنا بكره مناديل. هقول لكم هنعمل بيها ايه دلوقتي. يبقى كده كل المكونات محطوطه. اول مكون هو الحله، تاني مكون هو البهارات، تالت مكون هو الزيت، اخر حبه هنستخدمهم بقى وخلاص. تالت مكون هو الفشار الساده، الفشار اللي احنا المفروض ندوقه من بره، وبكره المدينه اقول لكم عن بيها ايه، ودي ميه بشرب منها. اول حاجه هنجيب الحله، الحله بتاعتنا، وهنجيب بكره المناديل ونقطع منها حبه، عشان الحله فيها مياه من جوه، مياه، فلازم ننشفها عشان نحط الزيت. والله انا قلت لهم انا شيف من زمان، بس هم مش عايزين يقتنعوا. قعدوا يقولوا لي لا هتحرق المطبخ، خليك في الصاله. مش عارف انا اعمل فيكم ايه، انا مش فاهم بصراحه. انا شيف من زمان، بس انا مش عايز اقول لكم، عشان انا شيف. طب يا جماعه وكده نكون نضفنا الحله، كده يكون الحله كلها نشفت. ركزوا معايا في الخطوه الجايه بقى، هشرب ميه واجي لكم. معايا بقى الرنجه وقعت تاني. هندور على البقره اللي رميناها، عشان لو ما لقيناهاش امي كده كل الحله نشفت زي ما قلت لكم. هنجيب الزيت. بصوا يا جماعه هم حبه صغيره، بس احنا مش هنستخدمهم كلهم، لان دول مش ب 10 ولا 20 جنيه، ب 5 جنيه، فاحنا مش هنستخدمهم كلهم، هنستخدم حبه صغيره جدا. فنفتح الزيت. غسلت ايدي من الزيت عشان انضفها من الايمان، وبصراحه عشان مش كده بصراحه يعني، عشان انا حبه زيت وقعوا في ايدي، فانا عايز امسك الموبايل، فانا مش عارف امسكه. هي ناقصه عبط يا عم، ده الواحد دماغه تعبانه لوحده، احنا ناقصين خوته. المهم دول حبه الزيت اللي حطيناهم، دول كويسين جدا على حبه الفشار ده يا جماعه. دلوقتي يا جماعه ولعنا النار، وهنحط بقى ايه الحله كده. امي بتقول لي ايه حبه الزيت اللي انت حاططهم دول يا جماعه، بتقول لي حط اكتر. يا لهوي، بس كده اتعمل؟ كده خلاص. مع الزيت كليه فتحت لكم النيش. مع الزيت كليه، انا عارف ان اكثر حاجه، انا عارف. طب يا جماعه كده معانا كل المكونات اللي محتاجينها علشان نبدا بقى نقارن بقى. تعالوا 2 اللي هي بتاعت الفشار بوب كورن. عندنا الحله كلها اتملت. دلوقتي هنعمل ايه؟ دلوقتي اول حاجه هنجيب اللي هو التوتس اللي من بره، تمام، اللي هو ده التوتس اللي من بره، انا وريته لكم من شويه. هنحطه هنا في الاول بقى كده، هنحط ده في الاول، وهنرجع بقى الحله ورا. استنى عشان سخنه مولعه. نرجع الحله ورا شويه كده صغنطوطه، وهنفتحه. الكميه هي من جوه، هو مش مليان بهارات، مش مليان يعني اجزاء منه، وهنفضي كله هنا اهو، تمام. نرمي ده بقى. دي يا جماعه الكميه اللي طلعت، فاضل ربعها ما اتملتش. هنخلي ده هناك كده، وتعالوا نعمل اللي هو ده. تعالوا بقى كده يلا بينا. دي هي الحله يا جماعه، اهي جواها برده نفس الكميه.
كده عبينا اللي جاي من بره، وده اللي جاي من الشارع اللي هو ايه الشيبسي العادي. هجيبكم عندي تشوفوا برضو. ده اللي جاي من الشيبسي العادي اهو، من اللي هو التوتس العادي اللي هو يا جماعه هناك ده، وده اللي جاي من اللي ده اهو، هو تمام. الكميه على اخرها ده في ناقص ربع فيه يا جماعه. الكميه كسب من بتاع الشارع العادي المصري. هنجيب من بتاع الشارع اللي هو الابيض عادي ده، وهنحط عليه البهارات بتاعت هو ده البهارات بتاعتنا زي ما انتم شايفين اهو. استنوا، ده يا جماعه اللي هو بتاع التوتس العادي اللي هو ده تمام. حبه كمان هنا على الوش كده، وحبه ملح كمان. الاتنين بقوا جاهزين معانا بقى كده. الحاجه اللي نخليها على جنب، الاتنين بقوا جاهزين معانا. بتاع الشارع بسم الله الرحمن الرحيم. يعني انا عايز اقول لكم حاجه، والله العظيم بتاع الشارع احلى، اللي هو العادي مع العطار اقسم بالله. ده انا اديه 8.5 من 10. دلوقتي هندوق بتاع اللي هو بتاع التوتس. حلو كده. الاتنين حلوين جدا، بس في حاجات تفرق. اولا ده بتاع توتس مجلد، فده بصراحه اديه 8. في نقطتين ضاعوا من 10 اللي هو 8 من 10. النقطتين ايه؟ اول نقطه اللي هو مجلد، تاني نقطه الكميه. فيا جماعه عشان برضو ما بقاش انا لوحدي اللي بقول كده، هنجيب برضو حد يجرب. ده تديه كام من 10؟ لا بصراحه ده انا اديته 8.5. اه لا انا مديله 10. كنزي بيدوها يا جماعه اختي. لا كنزي عايز دوق تاني؟ ده التوست اللي جاي من بره. اوكي تمام. يلا سلام بقى. ايه ده؟ الدور والله العظيم قول لي جاي من 10. طيب يا جماعه، وكده خلصنا الفيديو. ويعني كنزي ما اعرفش مالها بصراحه، بتقول توتس احلى. انا ما عنديش حاجه في الاراء، بنحترم كل الاراء طبعا تمام. بس انا شايف ان المصري بتاعنا اللي هو العادي اللي هو من الدموع بتاعته مع الطرق احلى يعني. ما يا جماعه معلش بس يا جماعه، سبسكرايب يا جماعه، اللي عامل سبسكرايب اعمل سبسكرايب ولايك وتفعيل الجرس كده، واعملوا كل حاجه يا جماعه كده حلوه يا جماعه، عشان بجد زهقت. وكده نكون خلصنا الفيديو. سلام.